السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، أحبتي في الله، ما لفت انتباهي إنني وجدت كتاب عند برميل القمامة وليتني لم أجده. هذا الكتاب، هل تعلمون ما فيه؟ فيه آيات قرآنية وفيه أحاديث نبوية شريفة. هذا الكتاب أكيد أنه رماه طفل من طلاب المدارس. أريد أن أوجه رسالة إلى كل أب، وأوجه رسالة إلى كل تربوي، إلى كل مدرس. أقول أولا لكل أب: النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. هل حذرت أولادك من رمي الكتب في الطرقات وعلى براميل القمامة التي فيها أحاديث وآيات قرآنية؟ هل فعلت ذلك؟ جاوب نفسك. ورسالة ثانية إلى كل مدرس، أقول لهم: هل علمتم الطلاب ألا يرمون الكتب التي فيها آيات قرآنية وأحاديث نبوية في الطرقات وعلى براميل القمامة؟ هل فعلتم ذلك؟ أنتم محاسبون أمام الجبار العظيم جل جلاله. فالأطفال هم في حاجة إلى هذه التربية الحسنة، هم بحاجة إلى هذا التعليم. احذروا من التغافل عن هذه، فإن هذا المقطع من سمعه فقد أقيمت عليه الحجة. أنا استهنا بالكتب التي ترمى وفيها أحاديث وآيات قرآنية في الطرقات وعلى براميل القمامة. الطلاب الآن مقبلون على امتحانات، وبعد الامتحانات أكيد سيتلفون الكتب. عليكم أن تحذرونهم وتقولون لهم: لا ترموا بالكتب على الطرقات وعلى براميل القمامة، بل أرفعوها في أماكن تليق بها، لأن فيها آيات قرآنية وأحاديث نبوية. على العموم، أوصلت رسالتي إليكم وكلي ألما وحزنا، ولكن الحمد لله رب العالمين بفضله ومنه وكرمه استطعت أن أوصل لكم هذه الرسالة، وإنني أحاججكم بها يوم لقاء الله إن لم تنشروها. أنا لا أريد منكم أن تنشروا هذا المقطع، فمن نشره فجزاه الله خير، ومن لم ينشره فلا عليه حرج. أنا أريد منكم أن توصلوا الفكرة هذه إلى أولياء الأمور وإلى المدرسين لكي ينصحوا الطلاب. هذا أمر خطير وعظيم، فاتقوا الله تعالى في السر والعلن. اللهم إني قد بلغت، اللهم فاشهد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.